بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الله ومن والاه، أما بعد. عندما نتحدث عن الحراك الشبابي فالحديث ذو شجون، ولا يزعل علينا أحد إذا وجدنا متطرفين أو يرانا كذلك، ولكن احنا قبل اعتقالنا كان في ندوة في ساحة الإرادة، هي آخر عهدنا بالحراك الشبابي قبل اعتقالنا بأيام، أو قبل تسليم نفسنا بأيام، وكان الشعار الأبرز في هذا التجمع هو ارحل يا ناصر. وجزاه الله خير الشيخ جابر المبارك لم يكسر الوزن ولا القافية، فارحل يا جابر هو شعار مستحق الآن. والسبب قد يسأل الناس هاي يصير عطوه فرصة تو الرجل. احنا نقول جابر المبارك كان موجود خلال السبع حكومات السابقة لناصر المحمد، فإذا كان شريك أصيل في الإدارة السيئة فاختيارنا أو القبول به كرئيس وزراء فهي مصيبة، وإن كان مسلوب الإرادة داخل مجلس الوزراء ولا يهش ولا ينش فالقبول به مصيبة أعظم. وفي 3 مطالب كانت موجودة أثناء أيضا التجمع هذا، اللي هو حكومة جديدة برئيس جديد بنهج جديد. ممكن تحصلون على حكومة جديدة، يشكلون يجيبون فلان ويشيلون فلان ويحطون فلان، ورئيس جديد جابر بدل ناصر، ولكن نهج جديد هل هو كان حشو ولا فعلا مطلوب نهج جديد؟ إذا كان في ظل الأوضاع الحالية لا يصل إلى رئاسة مجلس الوزراء إلا من ترتضيه الأسرة فالنهج واحد. إذن أين ذهب مطلب نهج جديد؟ نهج الأسرة واحد، سواء ناصر محمد، جابر المبارك، سين من الناس، أحمد الفهد، محمد صباح السالم، ولن يأتي إلا بمرضاة الأسرة واتفاقهم ونهجهم واحد. إذن هذا الكلام يقودنا إلى ما طالبنا به في 16/9، لأن نرى أن ما عدا هذا المطلب هي حلول ترقيعية لا ما راح توصل لشيء. خل نسكت، احنا بنقبل اليوم نقول جابر مبارك اوكي خله، ما راح نوصل شيء، راح نرجع للمربع الأول، راح تبقى الاعتصامات، راح تبقى الإضرابات، لأن النهج ما يتغير. اخوانكم في شباب 16 سبتمبر في 16/9 في جمعة الشعب عرضوا مشروع كامل للإمارة الدستورية. بعض العالم ينزعج لما يسمع الإمارة الدستورية. الإمارة الدستورية هي من روح الدستور ومن نص الدستور، لأن الدستور سنة 62 هو تكلم عن نفسه، قال أنا دستور مؤقت لمدة 5 سنوات، وبعد 5 سنوات يجرى تعديلي لمزيد من المكاسب أو المكتسبات الشعبية. علشان كذي زوروا المنتخبات في 67، لأن خلاص خلصت ال5 سنوات. شنو التعديل القادم؟ شنو مزيد من المكتسبات الشعبية؟ كل اللي موجود الآن موجود من سنة 62. شنو اللي بقى الحكومة المنتخبة. فزوروا الانتخابات على أساس ما يوصل هذا الطلب. إذن الحكومة المنتخبة وقبلها إيجاد البيئة الانتخابية السليمة، بحيث تكون هناك هيئة مستقلة للانتخابات. أنا لا أقبل ولا يعقل أن تقول وزارة الداخلية أو الحكومة هي اللي تشرف على الانتخابات وتطلع الانتخابات نزيهة. مستحيل، أي عاقل ما يقبل هالشيء. لا، ما يصير أن الوزارة تشتغل ضد نفسها وتطلع عضو شريف يحاسبها. إذن إيجاد البيئة الانتخابية السليمة وهيئة مستقلة للانتخابات. 2، تكون الكويت كلها دائرة واحدة. هل هناك مواطن أزود من مواطن؟
مواطن أمام الدستور والقانون يختلف عن مواطن إلا بما عمل. إذن الكويت تكون دائرة واحدة، وعلى حسب التمثيل النسبي، وعلى نظام القوائم، لأن العمل الفردي مهما كان العضو قوي ومخلص وأمين لا يستطيع أن ينفذ شيء بمفرده. العمل يجب أن يكون جماعي. أيضا في ناس عندها حساسية من كلمة أحزاب، ما نقول أحزاب، تيارات، كتل، جماعات سياسية، ويكون على قائمة. أنت ما تصوت لفلان، تصوت لمشروع، لبرنامج، لقائمة تقدر بتحالفها مع قوائم أخرى في المجلس أن تنفذ ما تقول. احنا ما نبي نسمع حكي فقط، نبي حكي، كلام، قول وفعل. قول وفعل ما يصير في النظام الفردي هذا. إذن نظام القوائم، وأيضا القائمة المقفلة، لأن القوائم المفتوحة تعزز الفئوية والطائفية، لأنك أنت تختار اللي أنت بداخل القائمة وتمشي، فما سوينا شيء. إذن القوائم المقفلة، هذا في شيء. بتكلم في الانتخابات الحالية، مع أني لا أنظر لها أبدا، أنا شخصيا أتكلم عن نفسي ولا أعترف فيها. وفي ناس من الشباب معنا، من الشباب الحراك الشبابي، قاطعوا الانتخابات. أنا قد أؤيدهم ولكني لا أقاطع الانتخابات، أنا أؤيدهم فيما ذهبوا له، ولكني أرى أن المقاطعة هو تعزيز للوضع الحالي. الانتخابات يا جماعة ما أوجهكم أنا أقول لفلان ولا العلان، أنا أقول خلك أمام نفسك. عندما تكون رابع أربعة، عندما لا يكون موجود معك إلا الله سبحانه وتعالى، ثم أنت والصندوق أمامك، والعياذ بالله الشيطان الرجيم، فإما أن تتخذ الله سبيلا ومرشدا لهذا الصندوق، أو والعياذ بالله تتخذ الشيطان حشاكم إلى هذا الصندوق. وبعض الناس يقول لك أنا فلان ما أقدر أصد عنه، مسوي فيني معروف، جميله ببطني. هذا على الشأن الشخصي، نعم، خدمك على شأنك الشخصي، فإن جاله شأن شخصي يجب أن تفزع له، ولكن على بعض القبيضة وبعض البصامين لا، على الشأن العام ضروك، ما أفزعوا لك ولا فادوك. فنرجو أولا وأخيرا أن نتقي الله سبحانه وتعالى، وشكرا لكم. بالنسبة للتنوع اللي تقول عنه أو الاختلاف وجهات النظر، اختلاف التنوع مفيد، لكن اختلاف التضاد هو المصيبة. والحمد لله اللي عندنا احنا كلنا مثل ما قلت يعني من شتى المشارب، فهو اختلاف تنوع يفيد الناس. انت لما تكون نظرتك انت بروحك تاخذ رأي ممكن، ولكن لما تعدد النظرات تكون الآراء كثيرة، وواحد يعدل على الثاني. أنا راح أترك إذا الربع بيضيفون، لكن أنا في عندي بيتين بس بقولهن. إيه؟ يقول يا أبو حاتم الراشي بعد نكبة الأيتام تنكب مناكيبك والسويسرة سير، بعد جفة الأوراق والرفعة الأقلام طوينا صحايف كل من قاد ومسير، تعبنا من القبيض والتبع والبصام، لأجل البلد يا أهل البلد لازم نغير. وختام الكلام وزبدة العلم يا إعلام، خيار الشباب ومطلبه خالد ايش خير. سلام. تمدون الشباب أو لا؟ هل هو رأيكم؟ بالنسبة حنا يا الموجودين عندك ما نقدر نمثل كامل الحراك الشبابي، ما حد يتكلم باسم الجميع. طبعا اجتهاد. من هو اول شيء الاسماء اللي قلتها؟ عبد الله بفتين، على حسب صاحب السؤال يقول عبد الله بفتين. هذا ما اعرفه من الاسماء اللي انت قلتها ابدا نهائيا، لكن انا اتكلم لك عن الحراك الشبابي. اي واحد فينا ما يقدر يعتبر نفسه مفوض، وان كنا كلنا نفخر ببعض، ولكن إذا كان في بيان رسمي عن الحركات الشبابية هذا اللي يعتمد. إذا كان فيه شيء معلن بتجمع الشباب هذا اللي يعتمد. أما إحنا مثل ما قلنا قبل شوي بالسؤال اللي قبل السابق، أن إحنا في اختلاف
تنوع، فاحنا ما كلنا راينا واحد، ولكن في الهدف الاخير او الهدف الاسمى هو مصلحه الكويت. اما الاسماء اللي قلتها مع كامل الاحترام لهم والله ما اعرفهم انا شخصيا.